السلام عليكم، ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير. وصفه جديده على القناه، كيك الحامض، ولكن ماشي اي كيك حامض، باضافه رائعه. غادا نحتاج ليه 115 غرام من الزبده، تكون نوعيه جيده ديال الاكل بحراره الغرفه طبعا. غادا نطربها مع 160 غرام ديال سنيده بالطراب الكهربائي حتى تنسجم مزيان الزبده مع السنيده، وغادي نحصلوا على واحد البوماط. من بعد غادا نضيف على التوالي 3 ديال البيضات بحرارة الغرفة. غنستمر في التطراب حتى ينسجم مزيان هذا الخليط مع بعضياته. من بعد غادا نزيد واحد فاني مع عصير نص حامضة وشور ديال الحامض. استعملوا قشور ديال الحامضه كامله ماشي مشكل، النكهه ديال الحامض كتجي مركزه بزاف في هذا الكيك، يعني صراحه مغاير تماما على الكيك العادي. زدت هنا واحد القبيصه ديال الملحه. من بعد غادا نزيد القياس ديال الدقيق الابيض، للاسف ما بانش المقطع في الفيديو، ولكن غادي تشوفوني انني ضفت الدقيق الابيض تقريبا واحد 200 غرام. هنايا راه كاين الدقيق الابيض في الاناء. صافي غادا نكمل التخلاط بالطراب الكهربائي. من بعد غادا نزيد علبه ديال اليوغورت بدون سكر، العلبه العاديه ديال 110 غرام. صافي واحد الخميره ديال الحلويات من وزن 10 غرام. كيبان لكم في الاول الخليط راه عاقد بزاف، ولكن ملي كنضيفوا اليوغورت الطبيعي في اخر مرحله كيعاود يتسلق الخليط. وصافي هنايا القوام ديال الكيك راه حصلنا عليه يعني كيف ما بغينا. الفران كيكون سخون على 170 ولا 180 درجه. صافي غادا نجبد المول العادي، انا اختاريت المول الطويل. غادا ندهنو كيف ما العاده بالزبده وبالدقيق الابيض، وغادا نزل هذا الخليط كامل. كيف ما كتشوفوه القوام ديالو كيداير ثقيل وكريمي بزاف، الصراحه لا تيكستور ديالو زوينه. وصافي غادي تقادوه هكا بلا سباتول مزيان، وغتدخلوه للفران حتى يتحمر ياخذ اللون اللي بغيتو. وصافي هنا من بعد ما طاب راني ديموليتو، هنايا راه مقلوب. كنكون موجده واحد السيرو، يعني خليو نتوما يا اما الكيك يكون بارد والسيرو سخون، انا هادشي اللي درت، اولا ديروا الكيك يكون سخون والسيرو بارد. هنايا عندي شويه ديال الماء مع عصير نص حامضه وشويه ديال السنيده قياسكم ديال الحلاوه. صافي سخنتهم، راكم تشوفوا هنايا السيرو سخون. صافي كتنزلوا هاد الكميه ديال السيرو كامله. المرحله الاخر اللي غادا تكون هي السكر كلاص اللي غادي نضيفو من الفوق. عندي تقريبا 100 غرام ديال السكر كلاصي، غادي تطربوها مع شويه ديال عصير الحامض تحصلوا على واحد الخليط اللي تقدروا يعني تخويوه من الفوق ديال الكيك. غادي تخلطوا مزيان حتى ينسجم هذاك الشيء، وتضيفوا عاوتاني شويه ديال قشور الحامض. اكيد غتكونوا عارفين ان الكيك خصو يكون بارد على باش تخويو عليه هاد الخليط باش ما يشربوش، ما يوليش حلو بزاف. صافي كتبقى طبقه مقرمشه من الفوق. ضروري الكيك البنات يكون بارد. غادا نزين بواحد الشريحه من السيترون وشويه ديال البافو مع واحد العرش ديال النعناع. هاد العناصر بثلاثه كيعجبوني بزاف انا في الكيك ديال الحامض. وصافي هنايا الكيك ديالنا كيكون واجد خفيف بزاف وفيه واحد المذاق رائع. وكيف ما قلت لكم كاين الفرق ما بينه وما بين الكيك ديال الزبده، مع ان حتى الكيك ديال الزيت، مع ان حتى الكيك ديال الزيت كيجي زوين. وهنايا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. انا قطعت قدامكم هنا الكيك باش تشوفوا كيفاش كيجي، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه قادمه. الى اللقاء.